أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. نحن الآن أنا فداء، الرفيق فداء، من أبناء قوات سوريا الديمقراطية. الآن نحن على الشريط الحدودي لاستكمال عاصفة الجزيرة. نبعد الآن عن مدينة الباقوز 5 كيلومتر، وتحتنا الآن هي المدينة السوسة وشعفة. والآن حتى نفس اللحظة الآن نتعرض لهجوم من قبل عناصر داعش. حاليا هم متواجدين على الحراغات الآن. من شي ساعة طبعا هاجمونا موتور، وتصدينا لهم الحمد لله رب العالمين، ونحن جاهزين الآن لدخول مدينة الباغوز وتحرير باقي بقى من الأراضي. 5 كيلو حتى نوصل على أطراف مدينة الباغوز. احنا الآن على الحدود العراقية، ماشيين مع الحدود العراق، الشريط الحدودي. 5 كيلو نشرف على مدينة الباغوز. مدينة الباغوز حتى تصل لنهر الفرات طوله 1 كيلو وعرضه 1 كيلو. يبقى بعد مدينة الباغوز الصحراء طبعا، أرض خالية 1 كيلو، ونكون فيه قطعنا الحدود السورية العراقية لحد نهر الفرات. ابو عامر عندك، ابو عامر عندك.